اقول يا يابا، يا يابا شلونك انت؟ يا يابا شلونك انت بالقبر مرتاح؟ لأن بالدنيا انت الما شفت راحة. يا نقطة خجل بوجوه المعرسين، ويا فرحة أطفال اللعبة بساحة. الله الله. يا يابا شلونك انت بالقبر مرتاح؟ لأن بالدنيا انت الما شفت راح. يا نقطة خجل بوجوه المعرسين، ويا فرحة أطفال اللعبة بساحة. الله. حلو. يا أبيض قلب، يا عاشق وشفاف، يا دقات قلبي الكثرة الجراح. احسنت. يا ابو جفوف السمر، يا ملاوي جف العوز، بعدك ما اكلنا وشفنا تفاح. شفت بيك الوقت طير الحضار عقال، وعلى لفة الغترة يرفرف جناح. ما تبكي كنت والدمع بيك يفور، وبقلبك يا ابويا الآه حاصر. يا مفرح الحزن، يا مسكت الحسرات، ومكسور القوافي وانت جابرها. الله. يا اخذ جرح، يا شهقه للغرقان، ويا انزك محنة بصبر عاصر. يا شمة حديثة من الطفولة وياك، ويا أول شفوف في الضفاير. الله. يا دقمة بقميص، يا دقمة بقميص تستر العورات، إذا انقطعت الدقمة شلون نستر؟ يا طبقة ورق وتدوخ الإقراك، ويا سر القصيدة وانت شاعر. الله. تعال البيت أظلم بعد الفراق، تعال أم الحزينة الدمع داير، تعال الدمع واصل عتبة الدار، وأم التهذي بيك انكسر خاطر. الله. أم الما نسيت يا يابا ليش نسيت؟ أدري ما تجي، رايد أنا طيوفك، رايد أشكي حالي وحال كل البيت والحيطان، أظن هم رايد تشوف. الله الله الله. يا يابا عطاشة، يا يابا عطاش النفس والشهقات، دروينا نفس من شيب تزلوفه. صرت بم جرح، صرت بينا جرح، وبالجرح بان الشيب، وكل نبذة بسنة والله منروفك. يا أجمل فجر امتاني امتى تعود، يا أجمل فجر امتاني امتى تعود، لحط كل النقاط بخزنة حروفك. الله الله. لحط الله. كل النقاط بخزنة حروفك. الله الله الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك.